السلام عليكم تو الموند. ان شاء الله غادي نبدو هذا الكاطو لي فاسيل ايكونوميك وشباب، ولا بريزونطاسيون تاعها تاني شابه. نديرو لي كات اف تاعنا، غادي نزيدو هذا السكر ونخلطو بالباتور. نبدا نخلط دوك نعاودو ليك. بعد ما كملنا الميلونج تاع البيض مع السكر، كاس سكر، نزيدو كاس تاع الزيت ونعاودو نخلطو اونكور اون فوا، ونزيدو الملعقه بليتو تاع الزبده دايبه، ملعقه. واللي يبغي يوزن سي 50 غرام 60 غرام ابوبخي، ونخلطو ونعاودو. بعد ما خلطت هذوك لي زانغريديون البيض والسكر والزيت والزبده، قسمتهم على سيغ دو، ودروك غادي نبدا ندير في باسكو يا كوتي نديرو فيه لافاني، هذه عندي فيها لافاني، ولوط كوتي فيها 3 كويار سوب تاع شوكولا بودر 3 مغارف. ونديرو نخلطو هادو بجوست كويار ولا سباتيل ولا بعد هذا لافاني، ونبدا نزيد في الفرينه غير بشويه، ونزيد معاها الخميره الكيميائيه، وحده من هكا. وهذه تاني لا ميم شوز، دوك خلطهم غير باش ندير الخميره الكيميائيه وليفير شيميك. هايله ها. ونخلط كلشي حتى نردهم عجينه نورمال. ولا الفرينه ما نكثروش، ساعه نديرو غير بشويه باسكو الزيت كون تجي دير ما تجيش ابخي تقعد ندير ما في لا كويسون. انا جو بريفير ندير غير بشويه، ولا خصني نزيد. دوك نخدمها عجينه ونولي. ها درت قسمت لي دو بات على 2، هما لي دو كيف هادي وهادي. وحكمت ورق الزبده هذاك لي بابي سيلفيريزي، درت 2 مورسو باسكو غادي نخدم في هذا البلاطو. درت ان مورسو حطيته هنا، وان مورسو هاولا درتهم وزنت. درت لي ميجور تاع هذا البلاطو. نحكم هذيك لاباط تاعي كيما نبغي نبدا بالبيضه، نبغي نبدا بالنوار. نبلاطيها هنايا على حساب الورق، ندير لي ميجور تاع هذا الورقه. ابخي نوريكم كيش. هاي لا كملت هذا الوقت. نقبض البلاطو تاعي ونحكمها ونحطها دوسمون، تو ديبون البلاطو كي داير. نسكمها ابخي. هذا ساتير فاسيلمون حتى المحاجب انا نديرهم بهاد لا ميثود، كاش نهار ان شاء الله نديرهم في رحبه. ها ولا ابخي نحكم فورشيت ندير لها نثقبها باش ما تطلع لناش، باسكو كثرنا لا ليفر شيميك، درنا 2 حبات، 2 دو باكي. نحكم الكونفيتور تاعي. تنجموا تخفوا، انا ما خففتش. لا مارك تاعي تاع الدي، كونفيتور تاع شباب. جيساي باش ما نديش في الكوتي باسكو يلصق من بعد يولي كراميل وما ينقدوش نقلعوا الكاطو تاعنا. وهذيك البابي سيلفيريزي اللي درتها اون با باش لا خرج من هذوك لي تخو اللي درتهم يقعد في البابي، ما يلصقليش في السنيوه تاعي. دوك نعاود لا ميم شوز هاد لاباط فوق هذا البابي سيلفيريزي ونعاود نوريكم. هاي لا دوزيام كوش بعد ما درنا الكونفيتور، ونديروها تاني دوسمون. بهاد لا فاصون نجبدو لو بابي تاعنا فاسيلمون، ونعاودو تاني هادي نديرها لي تخو باش هكاك ما تجيش ديفورمي. ونحكمو لو كونفيتور تاني، نحكمو الكونفيتور تاعنا.
كل واحد وكيفاش يبغي، اسكو يكتر ما يكترش. هي كل ما كترنا شويه مليح ومشي مليح، دي فوا يخرج لنا ويولي كراميل وينحرق ويدير اون اودور في الكويسه. وخطرات تاني يكون ديروه بيان يونيفورم وكلشي، يخلي الحلوى طريه الماكسيموم تاع الوقت تاعك. زعما باغ اكزومبل تخليها 15 جور 20 جور تقعد لك طريه. دروك كي درنا البلون نعاودو اوتوماتيكمون نعاودو نديرو المارون. سي لا ميم شوز كي نجيو التاليه نوريكم. لا ديرنيير كوش ما غاديش نديرو فيها كونفيتير بيان سور، باسكو كي تخرج غادي نديرها شوكولا دايبه ولا شوكولا غابي ولا كونفيتير مي اون سورتون ماشي دروك، باسكو هادي كي راهم فوقها تحتها الطبقات اونتر طبقات ما غاديش ينحرق، بصح كون نديرو او بيان سور ينحرق. دوك نديرو لا ديرنيير تاع فاني وندخلها للفوق. دوك نديرها يحمى افون ما ندير هذيك. هاي الطبقه الاخيره في هذه غادي نثقبوا معليش نديروا لي هاد لي بيك بالفورشيت بصح ما نديروش الكونفيتور. وكي طيب غادي نديرو الشوكولا بيان سور ودرق لنا هاد لي ترو هادو غادي بالشوكولا غادي ما يبانولناش، سي جوست باش تجي هكاك ما تجيش كوتي طالعه وكوتي هاوده. دروك غندخلها للفرن نديرها درجه حراره واحد 180 باسكو نخليها طيب بزاف. نوبلي با كاين لي كوش باش يطيبوا بيان. كي طيب نوريكم كيفاش غادي نديرها كلاصاج. عاد تعال دوبت الشوكولا هنايا دي بيبيتو شوكولا كانوا عندي غادي نخففهم. جيسي باش نخففهم. راهم هنا هما لا دوبت ابوبخي واحد 120 غرام ابوبخي. دروك هو راه ليكيد هنا درته في باماري، ها هو الماء اللي درت. غادي نقعد نزيد في الماء باش نتحصل على كميه بلي غروند. مي راني نحس بلي هذا راه يجمد لي، مي هو معليش هاد لوبيراسيون سي تصرا واشنو الماء اللي يكون حامي ساخن. ابخي يبدا يطلق. فوالا الريزولتا ها هو. دروك غادي هذا نديرها فوق الكاطو. ابخي مورا غادي نزيد شوكولا بلون غابي. لا غارنيتور كوم فو فولي، تنجمو ديرو نوار كوكو كوكو مطحون، شوكولا نوار واحده اخرى غابي، الفيرميسيل. انا غندير شوكولا نوار ونحط نغابي فوقها شوكولا بلون. بعد ما طابت ندير لها الكلاصاج تاعها. راهي هي حاميه والكلاصاج اللي ان بو فروا صاي برد درته من قبيله. والزواق يقعد الشوا تاع لا بيرسون شا عندها ديسبوني في الدار. انا غادي نرابي شوكولا بلون ونديرها